الآن واحنا قاعد نشتغل طلع لنا عطل ثاني. هذه البكرة البكرة مو بكرة الشداد، البكرة الثابتة هذه. شوف اسمع الصوت، هذه معناها الخربانة. الصوت هذا معناها خربانة البكرة، البوبرنق اللي فيها تعبان. فشو نسوي؟ فاكين نروح نبدل بوبرنقها ونبدلها كلها. امسك تصوير شوية، شوف بس امسك كذي الصورة. ايوه خلف شي راسك. ايوه بس ايوه هذا خليه يبين. ارفع فوق شوية، فوق خلي النفر نشوف بس. ايوه زين 100%. اتوقع في خلفها واشر حسب ما يعني اتوقع انه يكون في خلفها واشر. اوتوماتيك 10 بوكس 10، المفروض تي 12 يعني هذا خاص. بعد والله بعد يبيله عدل الصورة بابا، عدل الصورة خليه يشوف. انت شوف داخل صورة، انت شوف داخل. لا انت شوف داخل. ايوه عدل الصورة عشان انت تشوف. اذا انت ما تشوف الصورة شلون نفر يشوف؟ هذا الان فكينا البرغي، هذا البرغي وهذا البوبرنق. شوف هذا واشر يكون بالخلف وراه لا مكان، خليه مكانه. هذا طال عمرك اللي بوبرنق الداخلي هو اللي فيه صوت، ما راح يبين معانا كذي، ما راح يبين معانا كذي. نشوف الثاني، شوف هذا الثاني، شوف شلون ما له صوت، خلاص عنه ما في صوت. هالبكرة الثانية وجول يقول ما في صوت، والله يعطيكم العافية.